النهارده فيديو تير ليست للوظائف اللي في مصر. طبعا انت بتبقى عايز تعرف انت في انهي خانه. يا حبيبي سريع بس واحد 50 احنا نقسمهم على حسب المرتبات والمعاناه اللي هم بيعيشوها، بعدها نقيم الوظائف. انا ما قدرتش اجيب كل الوظائف عشان عارف ان في ناس عندها ADHD فهي ما بتقدرش تكمل الفيديو لمده دقيقتين ولا حاجه وبيفشخوا لي الدنيا، فقشطه. احنا عندنا دكتور اسنان ومهندس مهندس كمبيوتر، مدرس، موظف حكومه وموظف بنك. هنبتدي بالدكتور. الدكتور بيتخرج من ثانويه عامه على 18 سنه، صح؟ حط 6 سنين دراسه بلس سنه امتياز. 7 سنين عمرك، 7 سنين من عمرك زائد 18 سنه يعملوا 25 سنه. برو انت فاضل لك 5 سنين ونوديك دار العجزه. خلاص اتس اوفر فور يو. وكمان بالمناسبه انا ما عدتش سنه الجيش. الدكاتره عندهم بقى هم في سنه الامتياز بيشتغلوا في مستشفيات جامعيه او حكوميه بمرتب حوالي 1900 ل 2700. فالواحد صعبة فشخ يعني. وعلى فكرة كل ده هو لسه في مرحلة تكوين النفس، هو لسه ولا شاف جوازة ولا شقة ولا أي حاجة. فراتب الدكتور من 5000 ل 12. بس انا مش عارف هل انا كريمكم كده ولا الحياه الواقعيه اسوأ ولا انا اللي ظالمكم وانتوا بتكنزوا فلوس كتير. فاحنا هنحطك في خانه عيش، مع ان انت بعد سن معين بتفتح عيادات وبيجي لك فلوس كتيره فشخ، بس للاسف دلوقتي انا لازم احطك في خانه عيش. مش هقدر احطك في ولا جامده ولا جامده كيك. انا اسف يا دكتوره. المهندس في الكليه بيبقى حاسس ان هو تنين مجنح. انا مش فاهم ايه الفكره ان المهندس يكون شايف نفسه رقم 1 على كوكب الارض. يا جدعان انت لو لقيت مهندس ماشي في الارض هو قاعد بيبقى ماشي كده، انا مهندس تقول له يا اسطى انت عامل ايه؟ انا مهندس طب ايه يا اسطى انت كويس؟ انا مهندس يا اسطى يا اسطى مالك يا اسطى في ايه يا اسطى؟ الدكتور ما بيعملش كده. بس صراحه حقه، الراجل بيتفحت في الكليه 5 سنين ده حقه ان هو يسيكب، مش هنقدر نقول له حاجه. فهو بيبقى في اول سنه بيقول لك بقى انا داخل مجال جامد بقى في دولارات بقى وايه وهنسافر البحرين بقى وقطر وبتاع. عند ماما الكلام ده يا حبيبي. انت مفكر لما تلبس بدله في حفله التخرج وتتصور وتحط لي على الفيسبوك بوستات فاينالي جرادويتد فروم هندسه؟ يا برو يو ار سو فاكينج كوكت. وهقول لك ليه دلوقتي. مهندس بعد التخرج يا حبيبي بيفتح موقع الشغل زي لينكد ان، ربنا يخليه لنا، يلاقي 3 مليون اعلان مطلوب سيلز، كاشير وخدمه عملاء. وبعدين تحت في الاخر كده خالص اعلان واحد مطلوب مهندس مدني خبره من 3 سنين ل5 سنين والوظيفه جونيور. طب يعني انا بروح امك انا كواحد دلوقتي مهندس، ليتس سي دلوقتي انا مهندس، هجيب الخبره ال3 سنين دي منين؟ يعني انا هجيبها منين؟ فيروح انترفيو يلاقي الاوضه فيها بتاع 15 مهندس غير كلهم نفس السي في. طب يا سيدي هنقول يا عم اقول لك احنا هنقول ان انت لقيت شغل، مع ان المفروض احط المهندس في منطقه تبقى تقابلني لو لقيت شغل. بس انا هعديها لك يا عم هعديها لك. مرتب المهندس يا جماعه بيتراوح ما بين 7000 ل 12000. حلو يالا حلو عيش حلو والله العظيم حلو. تحط في خانه عيش، مع ان المفروض احطك في خانه تبقى تقابلني لو لقيت شغل، بس همشي لك الدنيا. حلو والله مش وحش، جميله. مهندس الكمبيوتر يا كمبيوتر ساينس. فاهم اي حاجه؟ انت مش فاهم انا يا جماعه خريج الجامعه دي. قبل اي حاجه حبيب قلبي اي حاجه انت تتحط في الخانه قبل. يعني انا المفروض الناس بحط في الخانه بعد. انت لوحدك، انت الوحيد اللي هتتحط في خانه قبل. طب تقابلني لو لقيت شغل على طول، موضوع خلصان. والله انا كنت مفكر نفسي ابقى هاكر ولا هصمم مواقع بقى وجوجو جاجا، وفي الاخر حرفيا يعني بقيت طيز. انا ليه كواحد هجيب ناس كتيره تشتغل بضمير؟ لا يا صاحبي، انا اجيب واحد فايب كودر احطه يعمل لي كل حاجه وخلاص، شكرا على كده، مش عايز حاجه تاني. وكده المنافسه فعلا بقت كبيره. يعني انت في نفس سوق العمل بتاع كمبيوتر ساينس هو نفس بتاع هندسه. المنافسه فعلا كبيره فشخ. فالناس دخلت هنا في كمبيوتر ساينس على اساس ان هي المستقبل وان هي الجديده، وفي الاخر جه الاي اي بوظ الدنيا. يعني يا حظنا. فانزل يا اسطى في خانتك يا اسطى، انزل. مدرس ايكوال فلوس، يعني هي معروفه يا جدعان. الناس الجميله دي الجميله قوي عندهم كميه حاجات يقدروا يعملوا منها فلوس كتير فشخ. جدعان الناس دي احسدوها يا اسطى. يجيله شغل في مدرسه نظيفه، او اقول لك يا عم في مدرسه تحت بير السلم، يقدر يعمل فيديوهات على اليوتيوب، يدي دروس للعيال ويعمل ماركتنج لنفسه كويس كده، دخل تالت الى اخره.
الى اخره. الراجل ده يا اسطى بيفتح الفتحه بعديها اوف الكام فراري. فيعني لو في مدرس ولا مدرسه يا جماعه تبنوني يا ريت، بس قبل ما نحطهم في خانه جامده كيك اللي هي لازم يتحطوا فيها، تعالى بس نحسب لهم فلوس الدروس. انا يا جدعان بحب فشخ احسب لهم فلوس الدروس بتاعتهم دي يا جماعه، انا بحب. هنقول مدرس مثلا بيجي له مرتب 1000 جنيه 1000 جنيه، بس هو مدرس بنى نفسه كويس وابتدى يدي دروس. نقول يا عم الدرس ثمنه 500 جنيه، اقول لك لا 200 جنيه عشان برضو نلعب على ايه، على اقل رينج، اقل حاجه. هنقول مثلا لسه 50 طالب بس، 50 في 2 يا ولاد يا ولاد يا جدع يا جدع، دي اقل حسبه حاسبها لك. فجامد كيك يا اسطى بدون نقاش. ما تقوليش ان انت مهموم وان انت بتتعامل مع طلبه وبتاع، ما تخشش معايا في ديبيت، انت تقعد ساكت، انت تعمل فلوس وخلاص. بعدها عندنا موظف الحكومه. من واحنا صغيرين اهالينا عندهم نوعين من الاحلام، دكتور اسنان ومهندس. لو ما نفعتش تبقى موظف حكومه، يقولوا لك يا ابني استقرار معاش، انت ايه يا اسطى اوعى تسمع لهم، هيودوك في داهيه، اوعى تسمع لهم. It ain't my fault he ran right in front of my truck. يا اسطى ورق واختام وتوقعات وملفات من قبل ما انت تتولد، ونظام عمل روتيني فشخ، روتيني جدا، نفس الطلبات نفس الجمل نفس الناس. يا جدعان الموضوع مش بايدك. عارف المشكله في ايه؟ ان انا عارف الموضوع مش بايدك، هو للاسف البيئه اللي احنا عايشين فيها دلوقتي دي اللي هي قدرت توفره لك. فيا جماعه بعد اذنكم مش لازم نحكم عليهم ونكرههم. تقول لك بقى ايه، انا رايح دلوقتي في مصلحه حكوميه، دين امي على القرف وبتاع، ده انا هتعامل مع ناس صعبه جدا وناس ما عندهاش اخلاق ولا اي حاجه. لا يا جماعه، الناس دي عندهم احلام وعندهم طموحات وناس كويسه. يعني هو اكيد مش طاير من الفرح في المكان اللي هو شغال فيه يعني، بس هو مضطر، هو فعلا مضطر. فطالما في حد مضطر ما ينفعش تحكم عليه، ما ينفعش تحكم عليه، لازم على الاقل تحط نفسك مكانه. فبرضو انت مش هتسلم يعني من التقييم. مرتب موظف الحكومه لا تقل عن 7000 جنيه، بس برضو انا معرفش ايه اللي بيحصل جوه فعلا. What do you mean by that? ممكن يكونوا بياخدوا اقل، بس بتمنى فعلا ان هم بياخدوا اكتر. فنصيحه اخيره قبل ما تتحط في الخانه بتاعتك، لو انت شاب لسه فيك النفس فيك الرمق وانت صغير، حاول على قد ما تقدر ما تشتغلش في القطاع ده، او حتى لو هتشتغل فيها سيدي بحكم الظروف اللي انت عايش فيها، حط في دماغك فعلا ان انت زائر، فتتحط في ربنا يكون في عونك. ربنا يكون في عونك يا صديقي والله. تيلر البنك اخويا التارجت، ملك التارجتس يا جماعه. الراجل ده بيعد ملايين مش لاقي حق التاكسي. اي حد في تجاره او في بيزنس يقول ياه ده انا نفسي اشتغل في بنك، لان في خيالك انت فكر ان انت بقى ايه، تلبس بدله شيك، كرافته، مكتب نظيف، تكييف شغال، وناس محترمه جايه تقول لك صباح الخير يا استاذ، وحريم. ده بالمناسبه لو لقيت وظيفه في البنك، ما تنساش ان انت برضو كله يندرج تحت. انت لو لقيت وظيفه على قد ما هي من الوظيفه شكلها حلو، بس اللي هو جوه بقى حاجه مختلفه تماما. انت فعلا ضغوطات ليفل وحش. مشكله ان هم بيتعاملوا برضو مع كل طبقات الارض. فتخيل بقى حد يجي يقول لك انت ليه بتحجزه على الحساب، يا فايده الشهاده دي مش حرام ولا؟ ناس كتيره فاكره ان التيلر شغلته ان هو يعد ويدي فلوس. لا يا معلم، انت لازم تبيع كروت، لازم تفتح حسابات، لازم تروج لشهادات. يعني موظف خزنه سيلز خدمه عملاء، في الاخر لو تارجت ما تحققش انت في الشلحات. متوسط اللي عند التيلر في القاهره من 7000 ل 15000 جنيه. فالصراحه تتحط في خانه مش تعرف تتجوز سكه، موضوع خلصان. انتوا يا جماعه بتصرفوا فلوسكم، انا ما اعرفش بتصرفوا فلوسكم فين. مفيش حد في مره جيت سالته قلت له يا اسطى انت معاك فلوس؟ قال لي انا معايا فلوس. اي حد شغال في بنك انا مقتنع تماما هو معهوش فلوس، هو بيصرف فلوسه كده. كفايه عليكم عشان في ناس عندها ADHD ما بتقدرش تتفرج على حاجه طويله يعني. فلو عجبك سبسكرايب وقول لي في الكومنتات احط لك الجزء الثاني، لان لسه في وظايف تانية مش هتسلم من ايدي.